مساء الخير والطعامه والجمال والحلاوه او صباح الخير حسب المواعيد عندكم لان فرق التوقيت بيلخبطني. مساء الخير وصباح الخير. ازيكم يا حبايب قلب ماما جولا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كويسين ومتهنيين ومزقططين. بحبكم بحبكم بحبك يا سمرة، بحبك يا بيضة، بحبك يا اسمر، بحبك يا ابيض. لو قلبي هنا بحبك، لو قلبي هنا بحبك، لو قلبي هنا برضه بحبك. يلا بينا نعمل اكله كده، اكله دجاج بقى فراخ على الطريقه المكسيكي. طريقه حلوه جميله وسهله وسريعه ومش هتغرمي فيها وقت كتير. طبعا انا مجهزه لكم الفراخ اهيت وهقول لكم على التتبيله بتاعتها. انا جهزتها من الاول عشان الفيديو ما يطولش يا جماعه. بصوا طبعا انا جهزت الفراخ اهي. الفراخ بتطلعي الجلد بتاعها، وبعد ما بتطلعي الجلد بتاعها بتشققيها. طبعا اهي بتشققيها بتشققيها كلها، بتشققيها تعملي فيها فتحات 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 اهي. وبعد ما تعملي فيها الفتحات شويه فلفل اسمر، شويه ملح، شويه بابريكا، شويه زبادي، وادهن يا معلم وحطيها في التلاجة ساعه او ساعتين وبعدين ابداي اعملي. هنعمل فيها ايه يا ماما جولا؟ هنعملها ونعمل معاها مكرونه حمراء. انا بصراحه استسهلت المكرونه الحمراء وبتبقى خفيفه على المعده وما بتحرقش المعده غير المكرونه ام صلصه، دي لها طعم ودي لها طعم. فبما ان احنا بقى عجزنا بقى فبناكله ايه؟ العجز الخفيف. طيب دلوقتي هتعملي ايه في الفراخ دي يا ماما؟ هوريكم هنعمل فيها ايه. يلا تعالوا كده معايا اوريكم هنعمل فيها ايه. الفراخ اللي على الطريقه المكسيكي جميله جدا جدا جدا. يلا اقرب لكم الكاميرا شويه عشان تشوفوا على النار هنعمل ايه. تمام. هنحط طاسه. طبعا لو الجريل بتاعك غويط شويه ممكن تعملي في الجريل، لو مش غويط ممكن تحطي في الطاسه. تمام. انا بما اني عندي الطاسه دي تقيله زي الجريل اهي، تقيله خالص، بعمل فيها وبشوي فيها كل حاجه، يعني الجريل التاني تقيل قوي. هنحط طاسه، هنحط حته زبده صغيره اهي. بصوا حته زبده اهي اهي. طيب نصيحه بقى من ماما جولا، لما تحطي زبده او تعملي اكل بزبده ولا حاجه لازم تحطي نقطه زيت علشان الزبده ما تتحرقش. تمام، عشان الزبده ما تتحرقش اهي. نقطه صغيره زيت تساعد بس الزبده انها تدوب. تمام يا حبايبي اهو. طبعا هنحط الزبده اهي وعندنا الفراخ. اهي يا حبايبي مجهوله اهي. تمام. هناخد بقى الفراخ بتاعتنا اهي. عندنا دقيق، شويه دقيق صغيرين، عايزه تبهريهم تحطي عليهم شويه ملح، عايزه تحطي عليهم شويه كمون، شويه التوابل اللي حضرتك عايزاها يعني. تمام. فانا هاخد الفراخ بتاعتي اهي. بصوا بما اني مش عارفه اصور بايد واحده يا جماعه، بصوا اهو، لان المطبخ بتاعي صغير مش بايد واحده، المطبخ بتاعي صغير. بصوا استنوا بقى لما نبعد الكاميرا شويه عشان اوريكم. مش مهم تشوفوا ماما جولا، المهم تشوفوا الايه، الحاجه اللي بتتعمل. تمام كده حبايبي اها. ادي الفراخ بتاعتنا اهي، تبلناها اهي. بصوا اهي حطيناها في الدقيق. وبعد ما تحطيها في الدقيق تعملي ايه يا ماما جولا اهي. بصوا والثانيه اهي. مش مهم تشوفوا ماما جولا بقى، المهم تشوفوا الطبخ. والثانيه اهي يا حبايب ماما جولا اهي اهي. طبعا الاكله دي جميله وخفيفه وهتبقى تحفه بصراحه، هتحبيها. بصي طبعا بما ان الطاسه مش هتاخد التالت فهنستنى لما دول يخلصوا يتحمروا وبعدين نحط التالت. شايفين حلوين. يا حبايبي هنقلب بقى الفراخ. بصوا هنوريكم بقى احمرت ازاي. شايفين شايفين اها، شايفين احمرت ازاي. هنقلبها طبعا كده اهو اها. عايزاكم تبصوا بس الورد، بصوا الورد، بصوا شايفين يا ولاد اها اها.
حالا هنقول هنعمل عليها ايه دلوقتي. حالا هنقول ايه اللي هنعمله فيها دلوقتي. احمرت الفراخ اهو بقت زي الفل. هنعمل ايه؟ هنحط بقى حته توم، فصين توم مهروسين. انا مجهزه التوم اهو معاها اهو. بصوا اهو ادي التوم يا جماعه اهو. ريحتها خطيره. عارفين خطيره يعني ايه؟ يعني خطيره اها. ريحتها تحفه اها. بصوا ايه رايكم؟ اها حبه توم. طيب بصوا التوم بقى خلى ريحتها حلوه قوي قوي قوي. هناخد كوبايه ميه، نص كوبايه ميه، نص كوبايه ميه اهو. بصوا شايفين اهو. حبه كمان صغيرين اهو. انا دلوقتي عملت وركين وما عملتش التالت، تمام؟ فاطبق معاكم الوركين وبعد كده بقى انا اعمل التالت، مفيش مشاكل اها. تمام كده حلوين اهو شايفين. طيب انا هغطي بقى دلوقتي شويه كده اهو لحد ما ايه ما تستوي. هغطي عليها شويه. هنبدا بقى يا جماعه ايه. بصوا منظر الفراخ عامل ازاي. بصوا المنظر والجمال شايفين اها. انا عايزاكم بس تشوفوا كده تملي عينيكم منها وتشموا الريحه. بصوا الاكل المكسيكي هنا طعمه جميل. في حاجات حلوه وحاجات مش حلوه يعني حسب ما تحب انت. انا بحب الاكله دي. طيب عندنا صويا صوص اهي. هنحط بقى حبه صويا صوص كده، نغرقها شويه صويا صوص حلوين كده. تمام التمام اهو. تمام. ونغطي عليها لما تستوي ونغطي عليها البوتاجاز. تمام اهو. ادي الفراخ بتاعتنا وطينا عليها البوتاجاز شويه. هنعمل بقى المكرونه. المكرونه اهي. طبعا حطيت حته زبده حبه زيت اهمت. هنحمر بقى المكرونه خفيفه يا جماعه، خفيفه على المعده خالص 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 اهي. احلى من اي اكله بدمعه اهي. هنحمر بقى المكرونه. بعد نحط عليها الميه ونحط عليها واحده ماجي وتستوي واوريها لكم ان شاء الله ناكلها سوا. وبحب الاكله الحلوه جميله دي. بصوا عملنا المكرونه اهيت، المكرونه الحمراء وحته الفرخه المكسيكي الجميله دهيت. ويلا بينا بقى ناكله مع بعض. غرفتها عايزه اوريكم شكل المكرونه الجميله. انا حمرتها طبعا في حته زبده وحطيت لها مكعب ماجي. والفراخ المكسيكي ده انا قلت لكم احنا عملناها ازاي. طبعا انا قلت لكم ان انا تبلت الفراخ وشققتها كلها كده. تبلتها بالملح والفلفل والبابريكا والزبادي وخليتها شويه في التلاجة. وبعدين رحت محمراها في الدقيق، حته زبده صغننه خالص مع حبه زيت عشان الزيت ما يتحرقش. وحمرناها في الزبده. بعد ما حمرناها حطينا عليها نص كوبايه ميه وغطيناها عشان تستوي شويه لحمه الفراخ. وبعدين بعد ما استوت شويه ومبقاش فيها ميه كتير رحنا حاطين عليها شويه صويا صوص وفص توم. ورحنا مقلبين الحكايه كلها في بعضيها. ورحنا ايه عاملينها. وعملنا المكرونه بمكعب الماجي اهي. المكرونه طبعا الناس كلها بتحبها، المكرونه الفلفله الحلوه دي احلى من المكرونه المدمعه. وكلي واشبعي وشم الريحه. اكيد انتوا شامين الريحه صح؟ يلا بينا علشان انزل لكم الفيديو. يلا حبايب قلبي، باي باي. اشوفكم على خير في اكله جديده وجميله. صدقوني لو عملتوا الفراخ دي هتعجب ولادكم خالص. انا يعني انا اول مره يعني جوزي ياكل من الفراخ دي. انا عملتها مره قبل كده، اول مره ياكلها ويقول لي فراخ حلوه بصراحه. حبها وانا حبيتها بصراحه. احلى من المسلوقه والمحمره والمشويه، بتطلع جميله تحفه. التوم كمان بيديها نكهه حلوه. يلا اشوفكم على خير يا حبايب قلبي.